زينب. يا علي نحرق الشام باللي سكنها. ها عباس ها عباس ها عباس لا تسرج الخيل. الشيع المعركة قبل ما تبدا سبقها. اقعدوا شوف قطع الروس. اطفال نطقها صبرها. رادوها حربا وحربا فلتكون. الشيع اليوم قبل قدها. ميلي وتمايلي يا شام. حي الأمينة على انتعرها. ها داعش كربلاء بكفرية والفوعة والكررها كل يوم. واذا بيكم زود هاي زينب وصلوا مرقدها. نشبع شواربكم من جذرها ونلعن يزيد ومعاوية والوهابية واللي خلفها.